شوفوا واش وقع في فرنسا والزمان العوج اللي لحقنا له. قال لك حلوا restaurant هدا succès كبير في العالم. هذا restaurant كي تروح له لازم تلبس القش نتاع الغرايين والبزوز، ويعطوك الحليب في البزوله، ويديروا لك الشطايط، ويديروا لك الموسيقى تاع في منزل انثى السنجاب. وقال لك باللي الدقيقة اللي تقعدها في هذا restaurant وتشوف البزوز كيما نتايا، قال لك تقلع لك الطاقة السلبية وتعطيك الطاقة الايجابية. المصيبة الكحله انه كيما هذه المراة راهي حاله حضانة في دارها للكبار فقط. قالت لهم يجيني غير الحاكم الكبير للدار، يجيها الطبيب، يجيها l'avocado، يجيها المسؤول، يجيها ال directeur تاع المؤسسه، ويخلصوا 100 اورو للساعة كيما راكم تشوفوا. قالت لهم يجوني عيانين من الخدمه، غير يجوا يدخلوا نقول لهم قلعوا صباطكم، وتكسلهم على الطابله، دير لهم الشطايط وتعطيهم البزوله، وتقول لهم روحوا رقدوا، وتدير لهم الموسيقى وتقضب لهم التشانغلا وتقعد تزقي عليهم. قالت لهم يعجبهم الحال ويروحوا ناشطين وفرحانين ويعطوها ال pourboire. امالي قالت لهم غادي تزيد تحل حضانات واحد اخرين وخاصها الخدامه. كاش وحده راهي لا خدمة لا زدمه ت postuler عندها، خاصها موضع، ماشي موضعه، baby-sitter كيعيطوا لها، خاصها مربيات اطفال. voilà، ما تطلعوليش la tension، الله يطلع لكم الملائكة. وهذا التقلاش نتاعكم اللي وصلكم كيما هاك. انت هي ملي تخرجي مع راجل وتتزوجي معاه وتقعدي تعيطي له mon bébé، mon bébé، mon bébé، mon bébé. امالي هذه هي اللي وصلتكم باش تديروا لهم les couches وتديروا لهم الشطايط وتديروا لهم الطالك وتعطوهم البزوله، وطلعتوا لي la tension، الله يطلع لكم الملائكة.